مو منيح. عندي خطة. اوب اوب اوب، العب يا سمك. اول ما شو انا وياك في هلا صوت سارة، سارة، صوت سارة. يا رامي وصارح صارح بشو أغنية شو انا بعشقك. انا بعشقك. انا انا بسمي بناتي نينا ولا لك انا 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 قلت لكم دلوقتي هتظبطوا. انا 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 يا من ملك روحي في هواك، روحي في هواك، عينك طول الوقت. انا بعشقك، انا بعشقك، انا انا كل لك انا. ثلاث المرة. بس هيك يا كثير مش هيك كثير حلو. هيك اعمل اكل. تحية لأهل زكريت. حبيباتي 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 اهل زكريت، اهل زكريت كلهم، واهل نهر الكلب وسكان نهر الكلب كلهم سوا. والله برافو برافو كريستين، انا حبيتها منك. احمد. اسمع لي ما جرثومة. فين الكورة؟ تحترمي نفسك انا. شو ما يطلع السلامة. قلت له راح سافر، قلت له مبروك تليفونها. ايه انت بجد؟ لا هو طب خلاص شوي. فاول فاول فاول. معقولة؟ الجرثومة. انا ما قلت شيء. انت الارض ما بتحملك، انا بدي احملك. بس انت حبيب قلبي، حبيب قلبي الكل. لا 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 تشكي في، انت النور، انت النور بعيني. يسمونه واحد توأم انا وانت. والله انا اسال نينا، ما في واحد قال حيسمينا. اسال ما في واحد قال، اسمع، ما في واحد قال حيسمينا واحد توأم انا وعبد السلام. اي وين؟ نوير. اوه اوه 2011 الموسم صار كذا الكل كان نينا وليان عبد السلام ومحمد حمرتهم؟ كلهم توأم. فهمت الموضوع ولا ما فهمت؟ ايه؟ فهمت الموضوع؟ موضوع ايه؟ عبد السلام، عبد السلام، لقد مر الكثير من الوقت. بالله انا حالتنا النفسية صارت سيئه. أنا الاثنين نلعب. يلا زي العبوا، يلا العبوا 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 الكسبانين. برافو عليك مينا. يلا ان شاء الله النوم هيك بيطلع بيصير الجمعة خلص خلص. لما قلت له السبت الصبح بدنا نولعها. تخيلي. ترويقة ليك، ترويقة حلوة السبت الصبح. اومليت. ادعوا لي بس. خلص تلعبوا كمان. كنت غني عالبال. انا وكريستين. لا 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 تشكي فيي، انت النور بعيني، وحدك انت غني. دودو يا حبيبي شو؟ بعدين وصوني عليكم. انت صنفور. دودو ما يصير. شكله زي انت صنفور كده. كونان. احمر. خليك مع خير. واحد بينك عامل ما شفت اللي مع النظارة؟ عامل كده. انا اساسا ما حدا جايب سيرتك انت هونيك. شي 10 دقايق. لا ما كنت هون، انا كنت على درج مع كريمة فوق. انا هلا لما كنت هون ما حدا جايب سيرتك. مسخرة. لا بس حابب، مش انا ساره، okay مش انا، يعني لو بتسمع من غيري ما عندي مشكلة، بس مش انا. وهذا حسام مو طايقته ابدا. لا بس مش انا، okay يمكن بقبلها تقولي عن الكل بس مش عني انا. انت بتعرف. بتعرفي ساره شو بالنسبة لي. انا اسفه. Okay. وانا لو بدي احكي عليكي ما بجي بسالك ساره شو بك. وبيرجع مين ما بتسمعي حكي يحكي. ليش بتجي بس كل واحد بيجي بيسفقني وحده عم تحكي؟ أنا والله ما انا لما بدي احكي على حدا بحكيها بوجهه والله العظيم. انا ما قلت لك حكيت علي ابدا، ما جبت كثير نهائيا. قلتي لي لما كنت انت ونينا وليان عم تحكوا علي ومبسوطين عم تضحكوا علي. بتضحك انت كنت معهم. أنا؟ كأني سمعت هيك، ما بعرف. ورحمة سمعت عبد الله عم يغني معهم. والله العظيم كنت عم اقول له لعبد السلام يا جرثومي وعم بتضحك عليه. والله العظيم. وانا لما بدي انزعج من ساره بيجي بحكي لها وحده، ما بحكي قدام حدا. ولما بدي اتمسخر على حدا بتمسخر عليه قدامه، ما بتبقى اتمسخر، ببقى عم بمزح معه، مش بحكي بقفاه. Okay؟ مش انا. ففي في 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 اوقات اشياء يمكن انت متضايقة اوقات، okay، بس في اشياء بتضايق غيرك لما بتحكي. انا ما بحب اتضايق منك وما بحب تتضايقي مني. فلما انا شخص بعزه بيجي بساله شو بيك متضايق، مش يعني بروح بحكي ورا ظهري. Okay؟ مع انه انا زعلان منك ما جبتي لي شيء كالوريات اليوم، مش والله بسامح. تجيب لك محل؟ ما عليه، فيك تجيبي لي شيء. محل هاي هاي. جيبي لي شيء انت وانا ببيعه، ما عندي مشكلة. اذا هيك فرقت. ايه؟ اذا هيك فرقت معك حق. ايه okay مش مشكلة، تأتي لك شيء جزدين ابو شيء 1000 1200 دولار وانا ببيعه بدبر حالي برا. شو بك قليل، شو بك زعلان؟ داخل ايه؟ داخل ايه؟ من؟ كل ال ما بعرف، حاسه حالي بغابة عن جد. يعني أول شي كنت عم بمزح إنه نحن بغابة، بس هلا صرت عن جد عم بحكي عن جد. أنا ليش مش عارفة إنه نحن بغابة؟ أول شي كنت عم بمزح. الواحد ناطر منهم ياكل الثاني، مش عارفة. أنا هالشي مو طبيعي، مو طبيعي، في أمراض نفسية. هالشي اكتشفته. لحظة، حتى حسام، حتى حسام يعني اليوم اكتشفت شغله بالفيسبوك، راسي ما عاد تحملني من الوجع، لهلا عم يوجعني. بشرفك اذا عن ياسمين؟ لا لا مو هيك ياسمين، انا بعبد الارض اللي بتمشي عليها، انا بحبها كثير ياسمين، ما دخلها ياسمين، هو انه هلا بعد ما طلعت ياسمين صار بيقوم بكل جراءه بيحكي بصوت عالي ياسمين اختي. قبل وقت اللي كنت اقول لهم انا بتضايق اطلع احكي، كان يقول لا انا ما بحكي. لحظة لحظة، هلا صار يطلع ويحكي انه امن صار بيعرف مين في عنده وفي مين ما في عنده ومين طلع ومين ضل له ومين بده يكسب ومين ما بده يكسب. مش حسام، مش حسام، لا حسام حسام لا يا حبيبي مش حسام. انا بنت وبعرف هاي التصرفات، انا بعرف انه هاي التصرفات بمرقها من هون، انا هاي التصرفات بعرفها كثير منيح.